المهم سلام البنات، كي كتشوفوا معايا غادي نحضر معكم واحد العصير اللي كيجي زوين بزاف. ها هو وفي المذاق كيجي روعه. المهم كي كتشوفوا معايا، وهذا هانتوما البنات كي كتشوفوا، هانتوما راه كيجي زوين بزاف. يلا ندوزو المقادير ونبداو على بركة الله. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين بخير هنين ومعوشة مبروكة. المهم كي كتشوفوا معايا انا غادي نحضر معكم واحد العصير ديال الحامض، كيجي واعر كيجي واعر. المهم هنا عندي واحد 3 الحامضات كي كتشوفوا. عندي 3 الحامضات دايرهم في الفريغو، واصلا خاصهم يكونوا في الفريغو، تخرجوا من الفريغو وبواحد ربع ساعه بما داروا بما ولاو شويه رطبين. المهم عندي هنا 3 الحامضات، وعندي هنا 3 تفاحات، وعندي اطرة الماء. المهم كي كتشوفوا معايا غادي نبداو على بركه الله. المهم البنات غادي ناخذ هاد الحامض. المهم غادي نحيد ليه غير هادي كي كتشوفوا معايا، وغادي نخليه بالجلفه ديالو. المهم غادي نقطعو قطاعي صغار كي كتشوفوا معايا. وغادي الا كان العظم حيدوها البنات باش ما يجيش لكم العصير مار بزاف. المهم الحامض كنخليه بالجلفه ديالو. كتشوفوا معايا راه كنحيد ليه العظومه. المهم غادي نبقى مستمره مع الحامض التمثالي. المهم البنات كي كتشوفوا معايا هنايا راه المهم قطعت الحامض ديالي على الطريفات وحيدت ليه العظومه والتفاح حتى هو. المهم هنا غادي ناخذ الكاس ديال مونينيكس وغادي ندير فيه هاد الحامض. ندير فيها الحامض وندير البنات عندي هنا اطرو ديال الماء. المهم هنا عندي اطرو ديال الماء. غادي نطحنو ونرجع معكم. المهم البنات هنايا راني كي كتشوفوا معايا راني طحنت الحامض، هانتوما راني طحنتو. المهم غادي ناخذ دابا غادي نصفيه. المهم غادي نصفيه بالكاسرونه، غادي نصفيه بهذه.
كي كتشوفوا معايا راه صفيت الحامض هانتوما. المهم كنصفيه مزيان وكنضغط عليه بحال هكا بمعلقه باش يتصفى، البنات مزيان. المهم كي كتشوفوا معايا هو هذا البنات، ها هو العصير هو ديال الحامض. هنا واحد العويد ديال الحامض خيطته هي. المهم كي كتشوفوا معايا هنا غادي ندير التفاح ديالي. غادي ناخذ التفاح وغادي ندير غادي ندير سنيده على حسب الذوق البنات. المهم سنيده ماشي ديال العبار، المهم ديال المهم عندكم ميزانكم اللي كيشرب الحلاوه غادي يدير سنيده. هنا غادي نزيد الماء. كي كتشوفوا غادي نمشي نطحنو ونرجع معكم. المهم هنا كي كتشوفوا معايا طحنت التفاح ديالي وما غاديش نصفيه، غادي نخويه هنايا على هاد الخليط تاع العصير تاع الحامض اللي طحنت معاكم. كما كتشوفوا هو هذا، هانتوما راه كيجي واعر وكيجي زوين. المهم هو هذا كي كتشوفوا معايا نتوما البنات. كنتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم وبصحه والراحه. وما تنسوش البنات دعمونا بلايك ديالكم وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله يا ربي، وتبارطاجوا مع الاصدقاء والحباب ديالكم. ومع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله يا رب.